الخطة اللي عم تطرحها حكومة حسان دياب لإنقاذ الاقتصاد من السقوط الحر بتاخد شكل برنامج إصلاحي مراهن على دعم مالي خارجي، يعني صندوق النقد الدولي. الصندوق مهم للحكومة مش بس لتحصل منه على قرض بحدود $10 مليار على 5 سنين، بس كمان لأنه بيفتح أبواب خارجية تانية. نأكد من مصادر متعددة أخرى ثنائية أو قروض أو هبات أو مع الدول الأخرى الشقيقة والأخرى. وكرمال ترضي الحكومة صندوق النقد الدولي فصلت خطتها وإصلاحاتها على قياس شروطه: تحرير سعر الصرف، الخصخصة، تخفيف إنفاق الدولة وزيادة مدخولها، وسد الخسائر السابقة بالقطاع المصرفي. أول خطوة على البرنامج هي تحرير سعر صرف الليرة ليصير الدولار يساوي 3500 ليرة رسمياً فور بداية تنفيذ الخطة. بال2024 متوقع الدولار يصير 4300 ليرة. بحسب الورقة، تعديل سعر الليرة على سعر السوق بيحل مشكلة وجود عدة أسعار للصرف وبيخفف العجز وبيحسن القدرات التنافسية على المدى الطويل، يعني بيشجع تصدير الإنتاج اللبناني يلي بيفوت دولارات على البلد. بس تحرير سعر الصرف بيأذي القدرة الشرائية لكل شخص مدخوله بالليرة اللبنانية. الخطة بتوعد بزودات، بس إذا سعر الصرف عم بيضل يتغير كل ما تجي زودة رح ترجع تتاكل من الارتفاع الجديد للدولار. والحكومة عارفة هالشي ومبسوطة فيه، لأنه برأيها إذا بتوطى المعاشات بيخف الاستهلاك وبالتالي بيخف الاستيراد وبيتحسن الميزان التجاري. تهدف الخطة أنه تنتقل الموازنة من العجز للفائض بسنة 2024 عبر تخفيف الإنفاق وتعبئة خزينة الدولة. بس كيف؟ اعتماد السياسات التقشفية شرط أساسي عن صندوق النقد. مبروك للبنان. وهو بيعني مثلا أنه الدولة ما بقى رح تدعم سلع أساسية مثل الكهرباء والبنزين. الكهرباء مصيرها الخصخصة، أما البنزين فبتحدد الخطة الحد الأدنى لسعر التنكة على 25,000 ليرة لو قد ما وطي سعره بالسوق العالمي، وشالت السقف الأعلى يلي كان 30,000 ليرة. تخفيف الإنفاق بالقطاع العام كمان بيعني تصغير القطاع العام، تجميد التوظيف وإعادة النظر بالتعويضات والخدمات يلي بتتقدم مثل دفع أقساط المدارس لأولاد الموظفين مثلا، وإعادة النظر بالنظام التقاعدي. بالمقابل لتزيد الواردات مقترحة الدولة سلة جديدة من الرسوم والضرائب مثل الميكانيك والبنزين، وزيادة ضريبة التفقة من 11 ل 15% على الكماليات. بس الخطة ما بتحدد شو هي الكماليات. كل هالإجراءات ما بتفيد إذا ما تسكرت الخسائر المتراكمة بمصرف لبنان والمصارف الخاصة واللي بتتقدر بأكثر من 80 مليار دولار. معظم خسائر مصرف لبنان جاية من سياساته المكلفة بتثبيت سعر الصرف على سنين طويلة والهندسات المالية السخية يلي كان يقدمها للمصارف للحصول على دولاراتها. منزيد عليهم خسائر المصارف من شطب جزء من ديونها للدولة ومن تعثر تسديد كتير من القروض الخاصة. وبيبقى السؤال الرئيسي: من وين بدها تدفع هالخسائر؟ وزير المال بيشدد على حماية أموال المودعين. تعمل الحكومة في هذه الورقة بالدرجة الأولى على الحفاظ على أموال المودعين. الخطة بتوعد بحماية 98% بس ما بتوعد بتحرير الودائع قريباً. أما ال 2% الباقيين يلي بيملكوا حسابات $500,000 وطلوع فممكن تنمد الإيد على الفوائد اللي ربحوها بالسنين الماضية أو حتى على ودايعهم بثلاث طرق: إما بتتحول جزء منها لأسهم بالمصارف، أو بيدينوا جزء من ودايعهم للمصارف على شكل سندات من دون فايدة، أو بيحولوا جزء من ودايعهم لأسهم بصندوق خاص بيستردوا قيمتهم من خلاله. بتقول الخطة أنه هالصندوق ممول من استعادة الأموال المنهوبة وممتلكات الدولة. وهون الخطورة، يعني كبار المودعين عم يتعوض لهم من الممتلكات العامة يلي هي ملك الناس بس عم بتصير ملك خاص. يعني مرة جديدة عم نحكي عن نهب الدولة يلي هي أصلا منهوبة. بس أموال المودعين الكبار لحالها ما بتكفي. مطلوب من المصارف تقديم قيمة رسمالهم اللي بتأمن حوالي 20 مليار دولار، وهيك بيكون أصحاب المصارف لازم يزيدوا رسمالهم ويضخوا أموال جديدة ليضلوا مالكين لمصارفهم. الخطة بتحكي كمان عن إمكانية استعادة المبالغ يلي ظهرت من البلد بشكل غير قانوني أو الأرباح اللي عملوها أصحاب المصارف من الهندسات المالية. بس كمان كل هيدول ما بيكفوا. لهالسبب تقترح الخطة إنشاء شركة لإدارة أصول الدولة، يعني ممتلكاتها من شركات وأراضي، ورح تستخدم أرباح الشركة الجاية من الخصخصة وبيع أراضي الدولة أو تأجيرها لتسديد جزء من خسائر مصرف لبنان. إذا زبطت كل هالأرقام اللي عم تحكي عنها الخطة بيبقى المشكلة الأساسية والأهم وهي معيشة الناس. الخطة بتعترف إنه معدلات الفقر رح ترتفع بالسنوات المقبلة، ولكن عدا عن بعض البنود يلي بتحكي عن قروض من البنك الدولي وتمويل شبكات أمان اجتماعي بمساعدات كاش للأسر الفقيرة، تفتقر الخطة لسياسات جدية بتستهدف الفقر. بالعكس، القسم الأكبر من سياساتها المقترحة بتزيد الفقر باعتراف الخطة نفسها. بس تحكي الخطة عن غلاء البنزين بتضيف جملة عن تطوير النقل العام
بلا ما تخبرنا كيف. بس تحكي عن تقليص القطاع العام بترجع بتذكر بمساعدات للفئات المهمشة. باختصار عم بتقلنا الحكومة انه في خسائر، بس بعدها الخطة غامضة بطريقة توزيعها، وعم بتقلنا انه خطتها بتعرف انه في فقر بس مش مهتمة بمحاربته، مهتمة أكتر بتظبيط أرقام الموازنة فدا صندوق النقد الدولي. أملنا الوحيد لو مهما كلف. عشتم وعاش لبنان.